Salut chers étudiants, on va entamer quelques exercices concernant la combustion des matériaux organiques dans l'air. Bon, l'exercice 5 nous dit, si on fait brûler un morceau de PVC ou un norme plastique, سميتو polychlorure de vinyle, il se forme 4 corps purs. يعني الكربون، الديوكسيد الكربون، vapeur d'eau et chlorure d'hydrogène. إذا بالنسبة للسؤال الأول، quels sont les réactifs de cette combustion؟ الرياكتيف هما المتفاعلات. نحاول نشوفهم في ورقة الإنجاز. الرياكتيف هما البوليكلورير دو فينيل يعني البي في سي اي ليغ ما كنديروش كنديرو بلاصتو لو ديوكسيجين. لو ديوكسيجين هو ثنائي الأكسجين. إذا هذه لا بروميير كيستيون. Pour la deuxième question, quels sont les produits؟ دابا غنشوفو النواتج de cette combustion. La présence de certains est facile à prouver. Expliquer comment. يعني جبد لنا النواتج وحاول تجبد لنا بعض الطريقة باش كنعرفو بعض النواتج منهم. إذا نشوفوها في ورقة الإنجاز. إذا لي برودوي أو النواتج، أول ناتج هو لو كربون، الرمز ديالو سي. كيفاش كنجبدوه؟ كندير واحد إن فاي بلونش كنحطوها في هذاك البلاصة ديال الكومبيستيون ديال هذاك البي في سي. اش كنلقاو؟ كتولي اون طاش نوار، بريزونس دون طاش نوار سيغ لا فاي بلونش. هادي بالنسبة للكربون. بالنسبة لو، الرمز ديالو اش دو زو، ذرات من الهيدروجين وذرة من الأكسجين. اش كنديرو؟ واحد لاسيت فخواد، صحن بارد. اش كيولي؟ كيولي دي غوتلات، دي غوت ضو، كيولو واحد القطرات ديال الماء في هذاك الصحن، حيت الفابور كيولي مع داك كيكون هو بارد هذاك الصحن كيولو دي غوت. بالنسبة للحاجة الثالثة، الحاجة الثالثة هو الديوكسيد دو كربون، الرمز ديالو CO2. باش كنعرفوه كنديرو لو دو شو. إذا تخوبل لو دو شو يعني يعكر ماء الجير. بالنسبة آخر حاجة هو الغاز دو كلورير ديدروجين. هذا واحد الغاز سام. إذا هادو هما النواتج. نحاولو نشوفو السؤال الثالث. بالنسبة للسؤال الثالث، écrire le bilan de cette réaction chimique. يعني بغاو المعادلة الإجمالية ديال هاد ديال الرياكسيون. نحاولو نشوفوها. إذا لو بيلون هو البي في سي بلس الأكسجين، لو ديوكسيد أو الديوكسيجين. اش كيعطونا؟ إذا البي في سي بلس الديوكسيجين كيعطونا هاد الربع هادو. إذا كيعطونا لو كربون ها هو، وكيعطونا لو ديوكسيد دو كربون، وكيعطونا لو، et enfin كيعطونا هاد لو غاز أسيل. هادي هي لو بيلون دو لا رياكسيون. إذا نشوفو السؤال الرابع. بالنسبة للسؤال الرابع، أبارتيغ دو بيلون اون ديدوير كاين فاريتي أنواع، الفاريتي هما أنواع الذرات اللي كيتكون منهم هاد الموليكول ديال البي في سي. نحاولو نشوفوهم. إذا لي فاريتي يعني أنواع الذرات، من هنا غنعرفو من النواتج. إذا أول ذرة هي سيلون لو بيلون، قلنا لي زاتوم دو كربون
هذه الساعة هاهي كاينة هنا هنا وهنا، وكاين لي زاتوم ديدروجين هاهي هنا وهنا، لي زاتوم ديدروجين، وكاين هاد لي زاتوم دو كلور. إذن هاذوما لي فاريتي دي زاتوم لي كاينين. السؤال الأخير، لو بي في سي تاع ماتيريو أورغانيك، واش بي في سي مادة عضوية؟ بطبيعة الحال نعم. On va terminer par cet exercice. Le résultat de la combustion du nylon dans l'air, يعني كيعطينا الفابور دو، dioxyde de carbone, cyanure d'hydrogène. إذا السؤال الأول نحاول نجاوبو هنا. Comment détecter la présence du dioxyde de carbone؟ إذا on va mettre l'eau de choc, il va se troubler. إذا غنديرو واحد trouble de l'eau de choc. نديروه في واحد فلاكون، يعني تعكير ماء الجير. بالنسبة لا deuxième question, quels sont les atomes entrent dans la composition de nylon؟ إذا les atomes qui entrent sont le carbone، من عرفتها جبناها car présence ديال الديوكسيد دو كربون، الرمز ديالو سي. وكاين الهيدروجين يعني جاية من لو، كاين لي زاتوم ديدروجين الرمز ديالو هاش، وكاين لي زاتوم دازوت من جاية من cyanure d'hydrogène. إذا بالنسبة للتروازيام كيسيون، لو نيلون est une matière organique ou non؟ Oui, car le nylon est constitué essentiellement des atomes d'hydrogène et de carbone. La quatrième question, où est le danger de brûler le nylon? Quand on brûle le nylon, il y a des gaz toxiques, c'est le cyanure d'hydrogène, gaz de cyanure d'hydrogène, c'est un gaz toxique et mortel. Voilà, et on termine par cet exercice.